اول حاجه، من تشوف الزبدة ديال الكاوكاو فيها الزيت طالعه بحال هكا، عرف راه مزيان. علاش؟ حيت دابا الزيت كتفرق على la matière sèche، وهاد الزيت راه هي ديال الكاوكاو تفرقات. علاش؟ حيت ما فيش lécithine de soja اللي هو اللي كيجمع ليا المادة الدهنية مع المادة الغير دهنيه. وبالتالي منين تبان لك شي لعيبة طالعه فيها الزيت بحال هكا، عرف راه ما فيهاش lécithine de soja، يعني ما فيهاش واحد المادة اللي كتجمع المادة الدهنية من غير الدهنيه. النقطة الثانيه، ملي كنشوفوا هنا في l'emballage، شنو كيبان لينا؟ تيبان لينا انه فيه 99.6 ديال الكاوكاو، يعني كله كاوكاو، وفيه شي شوية ديال الملح البحري، وزايدين فيه biologique. Biologique، bien sûr غتزيد الثمن حيت الكاوكاو ديالك biologique. هاد la marque هادي ماشي اشهار ما حتى لعبه، mais كتبان ليا عندها peanut butter ديالها زوين، الا ان الثمن طالع بزاف. هذه ب 77 درهم. كنفضل انك دير ال peanut butter في الدار، غتقام عليك رخص بزاف، حيت هذه ب 77 ولا 78 درهم فيها تقريبا 350 غرام، ولكن راه ما فيهاش مواد دخيله هضرت لكم عليها، بحال الزيوت المهدرجه، الزيوت النباتيه، السكر وبزاف ديال الحوايج. يلا كيعاو ربي.